لغوا وقفا لغوا مسك وقفا مسك نخلا وقفا نخلا نشطا وقفا نشطا نفس وقفا نفس نقعا وقفا نقعا يسرا وقفا يسرا ابقا وقفا ابقا یعنی یہاں پہ یا ساکن ہے، جہاں بھی یا ساکن ہوگی یا واو ساکن ہوگا وہاں پہ وقفہ کرنے کی صورت میں بھی ادائیگی ویسے ہی ہوگی. ابقا ترضى تنسى يخشى يسعى يتلو يدعو تجري يهدي يغني ألقت أمهل اقرأ فارغب فانصب وانحر أخرج وقفا أخرج أرسل وقفا أرسل أغطش وقفا أغطش أفلح وقفا أفلح أكرم وقفا أكرم ألهم وقفا ألهم أنشر